ينظر الإنسان إلى عالم الغرب والعالم الأوروبي بقدر عالي من الإعجاب عندما يأتي الأمر في حالة ما، حالة الفلسفة. المسلمون في الحقيقة استفادوا من فلاسفة اليونان ولم ينظروا بعدائية إلى المنجزات الفكرية الفلسفية لليونان، كما أن المسلمين أيضا عندما فتحوا الأندلس واستقروا بها كانوا مركز إشعاع حضاري. على الجانب الحضاري والجانب الثقافي والجانب الفلسفي كان هناك تواصل عميق وتأثر كبير من قبل المسلمين بالحضارة الأوروبية، بالحضارة الأوروبية القديمة. لكن على جانب الاستراتيجي والسياسي كان دائما هناك تحسب، هناك تنافس، هناك صراع. وهذا الذي شكل عصب الرؤية الاستراتيجية للأمة الإسلامية، علاقتها مع الغرب. لأنك يجب أن لا تنسى أن المعركة حسمت مع فارس بسرعة، ولكنها مع الدولة البيزنطية استمرت قرون من الزمن. في الدولة الأموية ثم العباسية، المماليك، ثم من بعدهم العثمانيون، جميعا كان لديهم حالة من التفاعل وأحيانا الصدام والحروب مع الدولة البيزنطية. ثم بعد في العهد العثماني خارج القسطنطينية التي فتحت أصبح هناك حروب أيضا مع أوروبا. وقبل ذلك كانت هناك الحروب الصليبية التي اجتاحت المشرق الإسلامي.